ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو ده هنتكلم عن تحدي رمضان الاسبوع الثاني، هنتكلم فيه بالتفاصيل ونعرف ازاي هنقدر نمشي عليه. تابعوا معايا الفيديو للاخر. اول حاجه تبدا بقى الفطار. في الفطار بتاعك هتبدا بالشوربه، عليها معلقه صغيره من بذور الشيا، شوربه عدس او شوربه دجاج بالمشروم اللي انت تحبه. لو انا حابب ابدا بتمر هو ينفع مفيش مشكله، بس انا بفضل ان ده ما يحصلش كل يوم، خصوصا لو انت مريض سكر النوع الثاني او مقاومه انسولين او تكيسات مبايض، لان انت وقت الصيام بيكون سكر الدم عندك قليل جدا، وبالتالي هرمون الانسولين بيكون عندك قليل جدا، وعشان كده وقت الفطار الجسم بيكون مستني اول حاجه انت هتاخدها عشان يبدا يتصرف على اساسها. البلح كويس بس فيه نسبه سكر كتيره، لو خدت البلح بعد الصيام حوالي 16 ساعه تقريبا هيرفع عندك سكر الدم بسرعه قوي، وبالتالي هرمون الانسولين عندك هيترفع بسرعه قوي، وده لو حصل الجسم بيوقف حرق الدهون اصلا، وممكن يحصل بعد كده ان سكرك يقع اصلا فجاه وترجع تجوع كمان ويحصل لك شراهه في الاكل. تقدر تاخده على فترات. المفروض تاخد التمر بتاعك امتى؟ تاخده بعد ما تاخد الشوربه بتاعتك ببذور الشيا، وما تنساش تنقع بذور الشيا من ساعه لساعتين على الاقل قبل الفطار. تقدر بعد كده تاخد التمر بتاعك حوالي 3 تمرات وما تزودش عن كده، تاخد معاك كوبايه ميه او كميه صغيره من اللبن، وبعد كده تستنى حوالي نص ساعه وتبدا الفطار بتاعك الاساسي. انت اصلا عقبال ما هتيجي تبدا الفطار بتاعك هتكون اصلا شبعت من الشوربه وبذور الشيا اللي انت خدتهم. لو انت عايز تاخد سناك بعد الفطار مش اقل من 3-4 ساعات، هو مفيش مشكله على فكره انك تاخد سناك. في ناس كتير قوي بعد الفطار بتفضل مجوعه نفسها لحد السحور، في ناس ممكن تجوع في النص. لو انت حصل وجعت في النص مفيش مشكله انك تاخد سناك، هو مش عقاب، يعني انت مش بتجوع نفسك عقاب لنفسك، عادي هتاخد سناك مفيش مشكله وهتخس عادي برده مفيش اي مشكله. المهم هنا نوع السناك، انت تاخد سناك ما يرفعش عندك سكر الدم وتفضل محافظ على مستوى السكر في الدم يكون ثابت. السناك هنا هتاخد شويه مكسرات او معلقه صغيره كاكاو خام، معاها ثمره فاكهه لو انت حابب تاخد ثمره فاكهه. بالنسبه للسحور، في كتير منكم سالني هو انا ينفع افوت السحور ماخدوش؟ السحور مهم جدا ان انت تاخده. ليه؟ ان السحور ده بدايه الصيام بتاعتك لتاني يوم، انت من غير السحور مش هيبقى عندك طاقه انك تعمل حاجه خلال اليوم. لو انت مثلا عندك شغل او عندك حاجات بتعملها وانت صايم، انت من غير السحور مش هيبقى عندك الطاقه الكافيه انك تعمل الحاجات دي. كمان انت بترهق نفسك وبترهق جسمك، بتحمل ضغط زياده على جسمك، وعشان كده جسمك لو لقى فيه ضغط زياده عليه هيوقف اصلا حرق الدهون، كمان هيحصل لك زياده في الوزن. الجسم لما بيكون مضغوط بيطلع هرمون الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر، يطلع بالزياده، وده لو طلع بيبدا يخزن دهون في البطن والجناب بالذات، بالتالي هيحصل لك زياده في الوزن، كمان ممكن يحصل لك مقاومه انسولين مع الوقت. كمان لو انت ما خدتش السحور فانت هتيجي على الفطار جعان جدا، جسمك مرهق جدا، عشان كده هيحصل لك شراهه في وقت الفطار، وهتلاقي نفسك اخدت كميه كبيره جدا من الاكل مره واحده على الفطار، يجي لك كريفنج لاكلات معينه زي السكريات وزي النشويات البسيطه، ودي طبعا مع الوقت بتعمل مشاكل كتير قوي. عشان كده اوعى ما تتسحرش، مهم جدا ان السحور بتاعك يكون فيه نسبه عاليه من البروتين زي ما احنا حاطين كده في النظام بتاعنا، يكون فيه نسبه من النشويات بس تكون نشويات معقده، وما تبقاش كمان كميه نشويات كبيره. النقطه اللي هنتكلم فيها بعد كده هي الميه. حاول تشرب ميه من الفطار للسحور على الاقل 8 كوبايات او على حسب وزنك. كنت قبل كده منزله فيديو ايه الميه المناسبه لكل وزن. طب اشرب ميه مره واحده؟ لا، لازم تقسم الميه بتاعتك من الفطار للسحور. انت لو شربت الميه بتاعتك مره واحده او كميه كبيره من الميه مره واحده جسمك مش هيستفيد منها، فمهم قوي انك لازم تقسم الميه. في ناس منكم مثلا تقولي انا ما بقدرش اشرب كميه الميه دي كلها من الفطار للسحور. لو انت مش حابب تشرب الميه زي ما هي ممكن تضيف نكهه على الميه، اي نكهه انت تحبها، اهم حاجه ان النكهه دي ما يكونش فيها سعرات. او ممكن مثلا تشرب مشروبات سخنه زي اليانسون، زي النعناع، زي الجنزبيل، زي القرفه، كل المشروبات دي بتعتبر برده من الميه. لكن الشاي، القهوه، النسكافيه ما بيعتبروش من الميه او من السوائل اللي داخله لجسمك، لان هم اساسا مضرين للبول، يعني بيزودوا خروج الميه من جسمك، عشان كده مش بنعتبرهم من السوائل. بالعكس انت المفروض كمان ما تكترش منهم، ممكن يعملوا لك جفاف وانت صايم. النقطه اللي بعد كده نتكلم فيها هي الرياضه. لو انت عايز تلعب رياضه قبل الفطار يكون قبل الفطار بنص ساعه مش اكتر من كده، عشان ما يحصلكش جفاف، وجسمك اصلا بيكون في المرحله دي مرهق قوي، فما ينفعش تلعب رياضه عنيفه، ما ينفعش تلعب رياضه اللي هي بتاعه الجيم او رياضه فيها تحميل عضلي جامد. لو انت عايز تلعب رياضه عنيفه او فيها تحميل عضلي جامد يكون بعد الفطار بساعتين او 3 ساعات على الاقل. مهم قوي ان انت تنام كويس عشان ما تحسش ان انت مهدود حيلك او انك مرهق اثناء الصيام او حتى بعد الفطار. كمان مهم قوي ان انت تقلل الضغط النفسي والعصبي، لان الضغط النفسي والعصبي هيخلي عندك شراهه للسكريات، وكمان هيطلع عندك هرمون الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر، وده لما بيطلع بيقلل حرق الدهون اصلا، بالعكس ده كمان ممكن يعمل لك زياده في الوزن. ده كان شرح لنظام تحدي رمضان الاسبوع الثاني. لو في اي سؤال ليكوا اكتبوا لي في الكومنتس تحت. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو.